السلام عليكم ومرحبا بكم أخواتي في حلقة جديدة من سلسلة حلقات شهيوة آسيا. غنقدم لكم اليوم واحد الكاب كيك أو مافن مالحين بالخضر، غيكونوا غزالين في المذاق وحتى في المنظر كيف ما كتشوفوا كيجيو غزالين. هاد الشراكة اليوم غتكون مع حبيبتي وصاحبتي شيماء، صاحبة قناة عالم الطبخ والبيت مع شيماء اللي غتقدم لنا اليوم واحد الميني بيتزا بالطون كتجي غزالة. غادي نخلي لكم الرابط ديال القناة ديالها في صندوق الوصف، نتمنى تشتركوا معها باش تشوفوا وتستافدوا من الوصفات ديالها. نخليكم مع الوصفة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخواتي، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد من سلسلة حلقات شهيوة آسيا. اليوم غنقترح عليكم واحد الاقتراح ديال واحد لي كاب كيك مالحين اللي كيجيو في الصراحة زوينين ومفيدين للوليدات، يعني كتقدري تدخلي لهم واحد شوية ديال الخضيرة في نفس الوقت على شكل مافن او كاب كيك. يعني الصراحه كيجيو غزالين في الكو. انا من جهتي انا عجبوني الفكره كفكره، عجباتني وجربتها وصدقات معايا ونتمنى انها تصدق معكم حتى نتوما. ندوزو للمقادير ديالنا. عندي في المقادير جوج ديال البيضات، عندي معاهم معلقه كبيره ديال المعدنوس مقطع، عندي جوج معالق كبار ديال القرعه حمراء مقطعه تقدري تعوضيها بخيزو، وعندي هنا معلقه كبيره ديال الفلفله مقطعه مكعبات صغار، وعندي معلقه كبيره ديال الزيتون مقطع بحال هكا، يعني كتقطعي وتحاولي تعبري معلقه كبيره. عندي معلقه صغيره ديال السنيده، نص معلقه صغيره ديال الملحه، ونص معلقه صغيره ديال البزار. عندي ثلاثه ديال الفرماجات مثلثين، وعندي معلقه كبيره ديال الكيتشوب، هذا اختياري يعني الا ما بغيتيش تقدري تتفاديه. عندي معلقه كبيره ديال الخل، وعندي 4 كاس ديال زيت العود، وعندي كاس ديال اللبن، اولا تقدري ديري كاس ديال الحليب. المهم اللبن انا هنا عطاني واحد الحموضه زوينه في هاد لي كاب كيك. وعندي 2 كيسان ديال الفورس مغربلين، وعندي جوج ديال الخمارات من فئه 8 غرام في الوحده. غادي ندوز معكم باش نبداو الوصفه ديالنا. غادي ناخذ واحد البول اللي غادي ندير فيه 3 ديال الفرماجات مثلثين. اي فرماج عندك في الدار تقدري تخدمي به، الا بغيتي تعوضي بفرماج حمر او لا موتزاريلا الا عندك ماشي مشكل. المهم انا هذا اللي متواجد عندي في الدار انا خدمت به، يعني عندي هنا 3. غادي نحاول نحلهم شي شويه هكا بالفورشيط. غادي نزيد عليهم جوج ديال البيضات، انا بغيت غير نهرس شويه الفرماج، لان الا درتي في الفرماج حمر اولا موتزاريلا تقدري تخدمي تحكيه في حكاكه غليظه اولا ديريه مربعات. غادي ندوز هنا، غادي ندير قرعه، غندير فلفله، معدنوس. تقدروا اخواتي الا بغيتو تزيدوا هنايا مثلا كفته صوتي، او الا بغيتي تنسميها بشي حاجه ممكن. انا هنا ما خدمت حتى بشي لا كفته لا دجاج لا حتى حاجه، وانما تقدروا الا بغيتو تزيدوهم ما كاين حتى شي مشكل. غادي نزيد هاد 4 كاس ديال زيت البلديه، وغادي نزيد هاد المليحه وشويه ديال السنيده والبزار. الا بغيتو تزيدوا حتى شويه ديال هريسه او السودانيه ممكن. عندي هنا قلنا معلقه كبيره ديال الخل، وعندي معلقه كبيره ديال الكيتشوب كيف ما قلت لكم اختياريين بطبيعه الحال. ها هي الكيتشوب باش يتعصر ليا. غادي نزيد اللبن. على فكره حتى لي كيك ديال اللبن كيجيو صراحه زوينين. وغادي نبدا نزيد الطحين مع الخمارات، يعني غادي ندير عندي هنا 2 كيسان ديال الفورس، وغادي نزيد معاهم جوج ديال الخمارات من فئه 8 غرام في الوحده. انا هنا الفران ديالي كيسخن، يعني غادي نطيب لي كاب كيك ديالي عاديين. هاد المقادير تقريبا غادي تدخل ليا فيهم غادي يخرجوا لي عفوا ما بين 10 حتى ل 11 حبه، لان كما كتعمريش لي كيسات تقدري ديريهم في هاد لي كيسات اللي كنت خدمت لكم بهم ديجا واحد لي كاب كيك حلوين بالكركاع والتمر. وتقدري تخدمي في اي كيسات عندك، يعني ماشي بالشرط. انا هادو حيت عندي في الدار متواجدين، يعني ما زدت حتى شي حاجه عليا. يعني كاينه تقدري تاخدي غير دوك
هادوك الكويغطات اللي كيداروا في دوك لي مول ديال الحديد، كاين واحد الكويغطات كيداروا في لي مول ديال الحديد الا عرفتوهم، حتى هادوك كيجيو زوينين يعني حتى هما انديفيديال. المهم هذا هو الخليط ديالي. غادي ناخذ لي كيسات، وما هادو اللي استخدمت لكم بهم ديك المره، وغادي نعمرهم بهذا الخليط. كما قلت لكم الفران كيسخن، غادي ندخلهم على درجه ديال الحراره 120. بالنسبه اللي عندهم الفران ديال الضوء، انا عندي غير ديال الغاز. غاديش نعمرهم بزاف لانني عندي الخميره خصها حتى هي دير ليفي ديالها، وغادي ندخلهم يطيبوا. ونتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه لانها فعلا كتجي غزاله في المذاق عفوا. ندخلهم يطيبوا وغنرجع باش نشوف انا وياكم الشكل النهائي ديال لي كيسات ديالنا المالحين ديال نهار اليوم. وهذا هو الشكل النهائي ديال هاد لي كاب كيك اللي خدمت معكم صراحه اليوم. كيجي المذاق ديالهم هائل، وحتى الشكل ديالهم ها نتوما شفتوا كيجي متيول وزوين. وبالنسبه للديكور تقدروا نتوما ديكوريوهم باش ما بغيتوا. انا هنا درت طوماط سوريز ودرت شويه ديال الفرomاج ساندويتش ولحت عليه شويه ديال البافو من الفوق. انا خديت وحيده هنا، انا حليتها لكم باش نوريكم الشكل ديالها كي كيجي من الداخل. هانتوما شفتوا كيجيو رطبين وكيجيو فتيين صراحه، وحتى المذاق ديالهم كيجي غزال. نتمنى الوصفه ديال اليوم تعجبكم اخواتي، وما تنساوش الى عجبكم الفيديو تشاركوا في القناه وديروا لي لايك للوصفات، وكنتسنى دائما التعليقات ديالكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.